9 بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من BBC، وهذه أبرز العناوين. الإمارات تقرر تعليق دخول حامل الإقامة السارية لمدة أسبوعين، ومصر تسجل 14 حالة إصابة جديدة بفيروس كورونا. الحكومة البريطانية تقرر إغلاق المدارس للحد من انتشار الوباء. إيطاليا تسجل أعلى معدل وفيات يومي، ولا إصابات محلية جديدة في الصين للمرة الأولى منذ بدء الوباء في مدينة ووهان. وباحثون يسجلون انخفاضا في معدلات تلوث الهواء وغازات الاحترار في أجزاء من العالم بسبب تأثير فيروس كورونا على حركة العمل والسفر. التاسعة بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من BBC، وهذه أبرز العناوين. الإمارات تقرر تعليق دخول حامل الإقامة السارية لمدة أسبوعين، ومصر تسجل 14 حالة إصابة جديدة بفيروس كورونا. الحكومة البريطانية تقرر إغلاق المدارس للحد من انتشار الوباء. إيطاليا تسجل أعلى معدل وفيات يومي، ولا إصابات محلية جديدة في الصين للمرة الأولى منذ بدء الوباء في مدينة ووهان. وباحثون يسجلون انخفاضا في معدلات تلوث الهواء وغازات الاحترار في أجزاء من العالم بسبب تأثير فيروس كورونا على حركة العمل والسفر.